مزيك فن تبع الموجة. نرحب بضيفي السيد مبروك كرشيد، النائب عن الكتلة الوطنية في مجلس نواب الشعب. سي مبروك، مرحبا بيك. أهلا وسهلا، مرحبا. شكرا لك على قبول الدعوة، على حضورك معنا. انت قبل كنت أعلنت استقالتك من عضوية مكتب مجلس نواب الشعب، وهددت زادة بالاستقالة من المجلس ككل. بعد ندك رئيس المجلس السيد راشد الغنوشي وفي اجتماع، وكنت تعطينا فكرة على شنو اللي صار في الاجتماع هذا، على شنو تحدثتوا. شكرا. على كل حال أنا في الموضوع هو العمق تاع المسألة يلزم يكون هو النقاش اللي ينفع في المرحلة الصعيبة اللي مرين بها احنا. تعرفوا مرحلة صعيبة برشا في المستوى الوبائي، مرحلة صعيبة برشا في المستوى السياسي، مرحلة يعني تونس نصورها غير مسبوقة في التاريخ. أنا استقلت من مكتب المجلس واضح لأنه العملية ما عادش فما نقاش وحوار وعقل، وما عادش فما رأي ورأي مخالف. احنا علاش موجودين في مكتب المجلس؟ موجودين حتى نقيموا الأمور ونناقشوا، وهو عبارة عن مجلس إدارة البرلمان أو حكومة البرلمان. أصبحت العملية هو صراع وصراع متبادلة، والباساج اون فورس اللي عملته حركة النهضة رفقت عندها أغلبية بسيطة 6+1 7، مرت بها حاجات خلافية كبرى، واهمها وقت الاتفاقيه القطريه اللي جيت بحذاكم وبينت علاش انا ضدها. مش لانه ضد قطر كما قلت في المطلق، ما عنديش عداوه مع اي استثمار اجنبي يجي لمصلحه البلاد، ولكن لان هذه الاتفاقيه ضد مصلحه تونس كما بينتها من سابق. وتعرفوا ما رافقها من عنف داخل المجلس، وما عادش المداولات هامه برشا داخل مجلس النواب. اذا كان النائب ما ينجمش يجي يعبر عن رايه ويعطي الأسباب اللي تقنعه ويجي نسمع الرأي الآخر المناقض ليه، معناها احنا ما عادش نجموا نوصلوا الرأي للرأي العام، وما عادش نخلوا أثر كتابي يعتمد في المستقبل لشرح القوانين. لأنه تعرف المداولات بتاع مجلس النواب جزء من تفسير القانون غدوة عند القاضي، عند شراح القانون، عند المحامين، عند الأساتذة الجامعيين. إذا كان هذا غاب ونتعدوا باساج اون فورس، ما عادش ما مكتب وما عادش ما مجلس. بالتالي استقلت على خلفيه ان الانسان رأى انه اذا كان ما عادش قادر يقدم الامانه يستقيل. الاستقاله طبق القانون شنو فيها؟ تقتضي انه لابد ان تمر بمكتب المجلس، هكا علاش وجهتها رئيس البرلمان، وتقع معاينتها واعداد تقرير في شانها، واستقاله مساعد الرئيس يجب ان تعرض على جلسه عامه. راهو الاستقاله مش حطها في مكتب الضبط وروح، تعرض على مجلس جلسة عامة ويناقشها النواب. أنا بقات العملية 10 أيام ما تمش لا معاينتها في مكتب المجلس ولا إحالتها على الجلسة العامة. اتصلت قلت ماذا بي الموضوع هذا يتفض نهائيا وتعرض استقالتي على القاعة العامة، على الجلسة العامة طبقا للفصل 55 من نظام الداخل. الحقيقة وقتها وقعت بي كثير من الاتصالات من ضمن رئاسة المكتب المجلس، وقع بي اتصال 3 مرات، آخرها اتصال من رئيس المجلس يوم السبت قال لي معناها اللي يرغب باش يجيني ويتحدث معايا، قال لي نزورك أنا في دارك ونتحدث معاك. الحقيقة قلت له لا، أنا مهما كان أنت رئيس مجلس وأكبر سن أنا تونجيك، ومشيت له فعلا وتحدثنا وأصريت على استقالتي. يعني من جانب الإجراء الاستقالة كانت مدروسة ومش قابلة للرجوع عندي أنا، وقلت لابد من تمريرها على مجلس النواب ونقاشها قبل الصيفة، لأنه مازال حتى العام الجاي حتى المواد أكتوبر. المسائل الأخرى باش نكتفي باش نقول ما يفيد، وما نتحدثش على موقف الغنوشي بقدر ما نتحدث، لأنه مجالس أمانات. أما نتحدث على موقفي أنا، موقف كان واضح وعندي رأي معناها ولا ندافع عليه، أن الحل ليس في حكومة سياسية بالترميم كما تدعو له حركة النهضة الآن. هذايا خلينا نمشيو لها من بعد. اما غيانك على الزياره واللقاء بينك انت وبين سيد راشد الغنوشي رئيس المجلس، فما شكون قالوا سيد مبروك كرشيد يبيع ويشري ولا يتفاوض مع السيد راشد الغنوشي على وزاره، يعني يحاول باش يقنعك حتى نعطيوك وزاره سي مبروك وسي بون عاد سافا. لا هذا مش صحيح. مش صحيح. اولا انا من موقفي اصلا من ان الحكومه هذه ما ندخلهاش. مش هذه عاد هم الحين حكومة سياسية. لا حكومة سياسية في الوضع هذا بدلت عاد. لا الحكومة السياسية في الوضع هذا حتى هذه ما تسمىش حكومة سياسية، هذه تسمى حكومة مناورات اللي توا قاعد يقع الحديث فيه، حكومة المناورات.
الحقيقه يلزم نمشي حكومه. ما جبدتش الحكايه نتاع الوزارات جمله في لا الموضوع لا نتاعكم؟ تحدثنا على مبدا الحكومه، كان عندي راي واضح قلته له، ويبدو لي أن الراي هذا بدأ يلقى في أظن هو حكومة إنقاذ وطني من خارج المنظومة الحالية، يعني برئيس الحكومة يغادرون وتجي حكومة إنقاذ وطني لمدة 2 ما نمسوهاش، نتفقوا على شخصيتها ويرافقها حوار لتغيير النظام الانتخابي والنظام السياسي ونحلوا مشكلة البلاد السياسية التي أصبحت مزمنة. هذا رأيي، وقلت لسي سيد رئيس البرلمان سي راشد الغنوشي، وقلت له أنه هالمناورات كلها والخزعبلات اللي قاعد تقع من أجل حكومة الترميم لا فائدة منها، وإذا كانت تقول الحكومة هذه فشلت فرئيسها فشل. ما تنجمش تكون حكومة فشلت ورئيسها مش فاشل. إذا اعتبرت أنه لقاء إيجابي، بمعنى أنه أنا بلغت رأيي بكل وضوح. أيضا تحدثنا في مسألة التعويض، وقلت علاش أنا ضد التعويض. تحدثنا في الاتفاقية القطرية، وقلت له إن شاء الله القضاء التونسي ينصف الدولة التونسية من اتفاقية ظالمة عديتوها بمكابرة سياسية. قلت هاو يسمع فيها، أنا نقول رأيي بكل وضوح. في أي مكان نتقابل مع شخص الفايدة في قناعاتك وفي رأيك. بالتالي يعني زوز نقاط، تحدثتوا على حكومة إنقاذ وطني وعلى صندوق الكرامة. خلينا ننطلقوا في الحديث على حكومة الإنقاذ اللي أنت تقترحها وتعتبر أنه هذا الحل مش حكومة سياسية تو باش تكون هي المنقذ لتونس في الوضع السياسي المتأزم والوضع اللي كمل عليه الوضع الصحي زاد. حكومة إنقاذ شنو هو المقصود بها؟ لأنه سهل أني نسمي حكومة إنقاذ ولا مصلحة وطنية ولا حكومة سياسية، لكن فعليا كيفاش تنجم تكون بالفعل تنقذ تونس أولا، وثانيا بأي تركيبة تقترحوها أنتم ويتم عليها الاتفاق من طرف التشخيص الأحزاب اللي مختلفة، هما ديجا في المجلس مختلفين. التشخيص اللي معاش مختلفين عليه هو أنه هذه الحكومة هي حكومة فشلت في إدارة الأزمة الوبائية وفي الوضعية المالية العمومية وفي خلق مناخ إيجابي داخل البلاد. بغض النظر عن تقييم الأفراد، ينجم فما شكون اجتهد شكون ما اجتهدش، ما نحبوش نمسوا الأفراد، ولكن هذه الحكومة النتائج قليلة. 21,000 إنسان ماتوا، تونسي ماتوا في الكورونا. معناها بحسب تصريح وزارة الصحة البارح مدير العام الصحة زادنا 4,000 كاملين في الوفيات. 17,000 هذيك صحوها اليوم على ما يبدو. 17,000 هم الوفيات. مش 4,000، لا ماناش منها البارح قالوها. لا على كل حال 17,000 سي با بو على 12 مليون. 17,000 على 12 مليون راهو سي تري امبورطون باش نعرفوا. ايضا تشوفوا في الحاله الماليه، تشوفوا في الوضع، شفتوا محافظ البنك المركزي، شفتوا الوضعيه، حاله البرلمان شفتوها. بالتالي التشخيص والوضعيه واضحة للجميع. لابد من إحداث تغيير جوهري في تونس يعطي بعض الأمل للتونسيين ويجابه مشاكلها. شنو الحل؟ إذا كان باش نبقوا في صراعات يومية كل يوم نتعاركوا، النتيجة هو مزيد من التردي. إذا كان نمشي للحكومة من خارج المنظومة مش على مغالبة برلمانية، يقع اتفاق ما بين رئيس المجلس خارج أنا منظومة يعني خارج المنظومة التمثيلية داخل البرلمان. ايش معناها هذا؟ أي مش معناها ليكوتام تاع البرلمان المحاصة البرلمانية. نجيبوا شخصيات على محل اتفاق، على الأقل خدموا الدولة قبل نعرفوا باش تجيبوهم وباش يتعرضوا على المجلس ولا لا يعني يقع فما اتفاق. وكل حزب باش يعطي لا المجلس في المصادقة. شوف المجلس المصادقة سهل، المجلس برشا من النواب منه خايفين على بقايحهم، بالتالي باش يجيب لهم حكومه يصححوا لها. اما خل تقع اتفاقات سياسيه، نجيبوا رئيس شخصيه وطنيه اقتصاديه ولا سياسيه محترمه، ونجيبوا معها فريق عمل يمكن ان ونعطوه عامين، حتى كان نجيبوهم بدون ما نعطوهم عامين نتاع راحه وما يشاركوش الانتخابات الجايه، والاتحاد يضمن زاده ما يعملش قلاقل كبرى في البلاد. يعني فما اتفاق على وجوب انقاذ تونس. اذا كان فكره الانقاذ الان ولا تحل في وتعشش في رؤوس التونسيين المسؤولين، لأنه البلاد السقف باش يتي على سكر، باش يتي على القصبة، باش يتي على كارتاج، باش يتي على باردو، باش يتي على منظومة كاملة. إذا كان الوفيات باش توصل 30-40 ألف كما باقي نسمعوا، يعني من كل دار خارج جنازة. إذا كان المالية العمومية معش قادرين نجابوا المصاريف، إذا كانك تشوف الوضع الصحي اللي مرة باش تولد الآن ما عادش نعرفوا نرقص سبيطار تولد فيه، ولا يد صغير يلدغ في الجنوب ما عادش نعرفوا. هذا وضع الكل يلزم نعيشوه. إذا كان هذه المأساة الكبرى، التراجيديا الكبرى اللي عايشينها كتونسيين، ما تخليش بعض عقل يناقش ويقول لابد من عملية إنقاذ تتم في هذا المناخ.
فكرة نتاع الانقاذ سوبوزون الناس الكل مقابلين فكرة مش الناس الانقاذ. الكل ما يلزمش اما الفاعلين الكبار على الاقل. كي تقول لي نجيبوا شكون اللي باش يجيبوا باي آلية سنمر لذلك؟ تو الحقيقة يلزم نقولوها الاتفاق ما بين رئيس مجلس النواب ورئيس الجمهورية. داكور بصراحة خلينا نقولوا الامور كما هي، من العياط والهذا ما ينفعش تونس. اما رئيس الجمهورية يجب ان يقع اتفاق بينه وبين رئيس مجلس النواب على شخصية أنا نقترح أنها تكون من خارج المنظومة مستقلة وتكون هي تقود المرحلة ونوفروا لها كما عملنا مع مهدي جمعة. شوفي كما عملنا مع مهدي جمعة، أما ربما بشكل أكبر وعلى مدة أطول. خلينا نمنعوا البلاد، هذا رأي، ونرجعوا نمشوا للشعب نصلحوا شوية القوانين. برشا يقول لك احنا الوضعية اللي احنا فيها خاطر اشك فوا تشد أغلبية برلمانية ومعاها وتعمل تحالفات وما تحكمش وتحكم من وراء الستار، ومن بعد في اخر المنظم نتاعها نقولوا لا يلزمنا حكومة خارجة عند رشنو ويلزمنا من خارج المنظومة ويلزم دي تكنوقراط، ومن بعد لي تكنوقراط هذوكم يشدوا ويكملوا يقول لك لا ما همش مسؤولين خاطرهم دي تكنوقراط لازمنا سياسيين. شوفي يا أمينة صحيح في المطلق في نفس الإشكال. ما عنديش مشكلة مع هشام المشيفي شخص راجل ولد إدارة ونحترمه ونقدره، وما عند أنا ما نحبش المصلحة خاصة. فما ناس تفكر هيك صحيح، ولكن نساو نشتر الحقيقة. اللي فما شتر الحقيقة هو أنه فما وقع انتخاب لأحزاب داخل البرلمان. نعم هذا شتر الحقيقة. شتر الحقيقة الآخر شنو هو؟ اللي وقع انتخاب رئيس الجمهورية ب3 ملايين. فما شتر زوز حقائق لازم يقفوا بعض. صحيح وقعت انتخابات في البرلمان موجود، ولكن وقت اللي احنا في البلوكاج مع رئيس الجمهورية نبقوا نخلوا البلاد تبقى ديما بلوكي وما نتفاهموش ونقولوا لا الحقيقة البرلمانية أن فما 54 نائب للنهضة و20 نائب و40 نائب لقلب تونس و20 نائب كذا ونعدوا في النواب. هذا نصف الحقيقة. النصف الحقيقة الثاني أن الإجراءات نتاع الحكومات تمر عبر رئيس الجمهورية. وكم شفتوا البلوكاج اللي احنا فيه 4 شهور ولا 5 شهور بدون يمين. شنو نبقوا ديما مكتفين يدينا ونقولوا ما نلقوش حل مع رئيس الجمهورية. أنا ندعو رئيس الجمهورية أنه يحل المشكلة، وادعو رئيس البرلمان. أنا قبلت رئيس البرلمان فقط، لو قابلت سي قيس سعيد نقول له نفس الكلام، راهو نقول له سيد رئيس الجمهورية التونسيون يتذورون يجوعون، التونسيون مرضى، التونسيون ما عادش عندهم أمل في المستقبل، وليداتهم ما يعرفوش عليهم شنو يصير لهم غدوة. يجب وجود حلول للتونسيين والتونسيات. الحلول هو أن تكون عندنا الحلول هو أن تكون عندنا مهمة عاجلة لإنقاذ تونس. هذا رأي وهذا قلت الغنوشي، وجدت منه الاستماع. نحب نقوله بكل حقيقة، وجدت منه الاستماع. قال أنا ما هوش طابو عندي حكومة سياسية بالطريقة هذه. وقال تعابيره ما نحبش أنا خاطر مجالس أمانات ما خذيتش إذنه باش نحكي، ولكن وجدت أذن لديه ساغية لهذا الموضوع. إذا كان نمشي شوية لقدام نجم نلقوا حل. أنا ما عنديش معناها عدوية للأشخاص في ذاتهم. أنا عندي فكرة الآن المرحلة ليست مرحلة مناورة سياسية، الرموا بس عبد اللطيف المكي ونهزوا فلان مستشار في القصبة ونعملوا كذا. هذا نقولهم أنا رغم أصدقائي برشا منهم اللي يذكروا فيها أساميهم، سي رضا بالحاج بار إكزومبل صديقي ونحبه وعلاقتنا به، ولكن عكمة يرجوع. المشكلة الحقيقية هو أن نعملوا حكومة على مهمة ونوفر لها مناخ اجتماعي. يلزم الاتحاد يحط يده في السوق هذه ويعاوننا، ويلزم اتحاد الصناعة والتجارة يعاوننا، ويلزم نقفوا وقفة حقيقية للبلاد في هالعام ونص ولا عامين اللي مازالوا، وهاتوا نمشوا الانتخابات بعد ما نبدلوا هالقوانين ونصلحوا الوضع للبلاد. فما تحركات توعى ومنادات بأنه يوم 25 جويلية يكون نزول للشارع، وأنه الناس تطالب برحيل المنظومة الحالية لأنها بين بالكشف وأنها منظومة غير قادرة على إدارة أنا ضد المنظومة. والشارع يشبيه نجم يعاون على حل مشاكل تونس. وقت الناس تشوف الناس في الشارع وتعبر عن إرادة حقيقية في تغيير هذه المنظومة تستفيق شوية. أنا ما ندعوش إلى هدم الدولة، هذه ما فكرة ما ترقليش، وما ندعوش إلى ثورة ثانية بكل وضوح في تونس، لأن احنا الثورة الأولى أو الحراك اللي صار في 14 جانفي الآن ضريبته باهظة، كلفته على الدولة التونسية باهظة جدا. لا قدر الله تصير هزات اجتماعية كبرى راو الدولة ما عادش نلقوا فيها حد شيء. بالتالي لكن الخروج للشارع ما عدا الجانب الوبائي، الخروج للشارع حل إيجابي للضغط على الفاعلين السياسيين. إذا كان الناس مش فايقة، كل واحد متمترس، واحد يقول عندي 3 ملايين صوت، واحد يقول عندي 54 نائب في البرلمان ومتحالف 109. يلزم يبين لهم الشارع اللي الحقائق تغيرت، والشعب التونسي راه ماهوش قابل، ماهوش سلبي، وراه الشعب التونسي قادر يرد الفعل. هذا أنا معاه. أن نمشوا إلى أنه ثورة وكذا هذا، أما النزول للشارع
مع المراعاة الجانب الصحي لأن الوضع الوبائي سيء جدا، أنا مع أن الشارع يساهم في خلق إرادة جديدة للتونسيين في تغيير الواقع المرير. راهو أنا نقول لك عندي ليزانديس، اتصل بالمسؤولين، اتصل بالإدارات، الأكسجين برسك أزيرو قد ما جاي من برا، لأنه أمينة عندنا مشكلة كبيرة برشا أختي توا في موضوع الأكسجين في الجهات. نوصلوا البارح وصلنا تطاوين بار اكزومبل اونيتي 6% من مخزون الأكسجين، مدنين جرجيس 16%. يعني الفريق أن الناس نحولوهم من مراكز إلى أخرى. راهو نجم من هنا العيد كان قدر الله ما توفرش ظروف تموت آلاف الناس راهو، وهذا إذا كان الناس تخرج جنايزها من ديارها بالكيفية هذه الكبيرة. راهو العالم يتحدث الآن على أنه تونس هي الأولى قبل الهند راهو في نسبة الوفيات ونسبة الإصابات. بالتالي أنا تحدثت مع الغنوشي على هذه النقطة، والحقيقة لقيت منه أذن صاغية في هذا الموضوع بدون أنا نختلف مع الإسلام السياسي، تعرفوا رأيي من سنوات طويلة، ولكن هذه نقطة يمكن الاشتغال عليها ما بين جل الفرقاء، ودعوتي لكل الفرقاء أنه نحاول ننقذ تونس بشكل مشترك. به خلينا نعملوا بوز، احنا نعاودوا نرجعوا للبارتي الثانية اللي تحدثت فيها مع السيد راشد الغنوشي، على ما يبدو كما كنت تحكي انت قبيله على التعويضات وعلى صندوق الكرامة. رجعنا لكم في ميدي شو على موزايك FM. تحية لكم الناس الكل في الاستماع، شكرا لكم على اختياركم للفريكونس متاعنا. نواصل مع ضيفي السيد مبروك كرشيد، نائب عن الكتلة الوطنية في مجلس نواب الشعب. كنا نتحدث على لقائك بالسيد راشد الغنوشي على الشأن السياسي بصفة عامة، وانت كنت تحدثت، قلت لي تحدثت معاه على صندوق الكرامة، وانت كنت قلت على الصندوق هذا تسول الدولة من الخارج حسب تعبيرك انت، واعتبرت أن التعويضات هذه باطلة. نعم، هي التعويضات هذه من أحد المشاكل اللي كانت عندي في وزارة أملاك الدولة وقت اللي كنت أنا وزير. الناس ما تنساش، وكي خرجت من الوزارة كانت أحد أسباب الخلافات العميقة بيني وبين حركة النهضة، ثم حتى مع رئاسة الحكومة في هذا الموضوع. وخاصة العلاقة رئاسة الحكومة وقت يوسف، خاصة العلاقة بن سدرين، لأني أنا لو 1 جويي مشيت في القصبة وقلت بن سدرين ما عادش عندها حق تعمل بعد قرار البرلمان. ووجدت وردت علينا مذكرة من رئيس الحكومة من الكتاب العام للحكومة تقولنا لابد من تفعيل قرار البرلمان. مالوريزمون بعتلي فما شكون خرج وقال من الحكومة قال لا خلت توصل ديسمبر، تذكروا هذا بشكل جيد. وفيك الفترة اللي أنا رفضت فيها موصلتها وقلت تطبيق القانون واجب صيغة هذه القرارات. القرار علاش أنا راني ما عنديش مشكلة مع التعويض العادل. إنسان شبيه كان مات في التعذيب وثبت أنا مات في التعذيب والدولة اعترفت بهذا، القضاء يحكم له بتعويض عادل، مانيش ضد التعويض. الإنسان اللي تعذب واللي اعتدوا عليه إذا كان ثبت راهو هذا معناها مانيش ضده، ولكن فما أسس ومنطق للتعويض. ها شنو أمين؟ أولا احنا فما مغالطة سياسية خلينا نقولها، وهذا موقفي. احنا يقارنوا فينا بجنوب أفريقيا. تونس الوضع فيها يقول لك التجارب المقاربة يمشوا لجنوب أفريقيا ويمشوا الفرانكو في إسبانيا في تجربة في علاقة بالثورة، يعني أي في علاقة بالثورة، أي معناها بالعدالة الانتقالية. يقولوا احنا التجارب المقاربة ايش عملوا هم وايش عملنا احنا. يقارنونا بجنوب أفريقيا ويقارنونا بفرانكو ويقارنونا ببينوشي. الحقيقة هذا يتجني على الدولة الوطنية متاع 60 عام الأولى. ما صارش فيها اللي صار في جنوب أفريقيا من ميز عنصري، وما صارش فيها اللي صار في فرانكو ولا في بينوشي. بالتالي منظومة العدالة الانتقالية من الأولى كانت مبنية على فكرة ياسر معناها متشددة مع الدولة الوطنية. نختلفوا معها، وقع فيها تعذيب، وقع فيها أبي، وقع فيها تمييز شوية جاوي، ولكن هذه هي الدولة اللي وصلتني أنا شخصيا باش نكون محامي، وصلت خويا باش يكون طبيب، ووصلت ناس باش تكون معنا مسؤولة. أبناء الشعب من القرى والأرياف هم اللي جاوا خدموا، ماناش القصوى. أما في جنوب أفريقيا ما كانش يسمح بهذا. الإنسان ما يطلعش الأسمر لا يعتلي حافلة البيض. تعرفوا بينوشي كان الناس يقتلها بالطيارة في البحر. يعني حالة الحقيقة من حيث القانون كان فما مظلمة قانونية. ولكن الأخطر من هذا رغم هذه المظلمة القانونية قرارات التعويض التي صدرت 29,950 صدرت باطلة. ليش باطلة؟ القانون شو يقول؟ يقول يا أما الدولة تعترف بأنه السيد هذا ارتكبت عليه تعذيب وتجي تمضي معاه اتفاقية يسموها اتفاقية صلح. وزارة الداخلية عذبت في إدارتها مواطن معين شكا بها، قال هذا المرأة نجو صلحوا اتفاقية. وزارة الداخلية والمواطن صحوا اتفاقية. إذا كان ما صحوش اتفاقية شنو يصير؟
يمشوا للقضاء، يشكي احسن رسمالهم يمشي للقضاء. القضاء يبت فما تعذيب ولا ماناش، وقداش مقدار التعويض وقيمته. كي وقتها صارت المشكله وخرجت انا من الوزاره، خلى الجو المدام بسدرين ايش عملت؟ عملت مقررات فرديه بدون رضا الدوله، بدون مصلحه وزاره الداخليه التي متهمه بالتعذيب، ولا وزاره العدل في اطار شنو هذا عملت قالت هذه هكا مقررات حبت هي ولا مقررات فرديه جبر ضرر. سمتها مقررات جبر، ما يسمحش بها القانون. لو كنت انا تقول فما صفقه سياسيه بين سدرين وحركه النهضه، هذا التزام في تقديري، هذا التزام. نحطوك انت رئيسه الهيئه وخرج لنا تقارير كما احنا نحبوا، وخرجوا اي عائق كان ضدك، اللي هو الانسان اللي عوق لك مسيرتك واللي جاء ضدك في الاتجاه هذا المخالف للقانون. سي مبروك رشيد، احنا هنا معروفه القصه تو. اذا خرجت 29950 راهو فيهم ناس ربما تستحق التعويض. ايش عملت؟ عملت النقطه بزوز ملايين، نقطه بزوز ملايين. في حوادث المرور مثلا، انسان عمل حادث مرور وتضرر من حادث مرور، المحكمه تحكم 500,000. احنا جينا في نقطه السقوط، انسان قال انا في السجن عذبت وعندي 10% سقوط، وانسان قال انا تضررت من حادث مرور عندي 10% سقوط، في المحكمه نحكموا له ب5 ملايين، وعند سهام بسدرين حكمنا له ب20 مليون. إيه مش جريمه التعذيب ماهيش كما حادث مرور. حادث يعني مرور لا انت ما وقعش عليك التعذيب. على الضرر المادي. لا، في الضرر المادي انت تسوق في كهرباء صار لك حادث هذيك حاجه. انا نحكي على الضرر المادي. جريمه التعذيب فيها الم معنوي وجسدي. متفق معاك، ولكن انا نحكي على جبر الضرر المادي الان. ايش معنى الضرر المادي؟ يعني الانسان كي يتكسر في ساقه، سواء جاء من حادث ولا من عصا ولا من اماكن الضرر المعنوي مختلف. اما الضرر المادي 10%. معناها 10% سي 10%. جات من عنف زوجي، جات من حادث مرور، جات من فهمت واضح. اذا هذه مساله طبيه تحدد بال10%. النقاط وعيشت 29,000 بعائلتهم على امل ان يكون عندهم تعويض، وقلت لهم القرارات عبارة عن شيكات في يديكم، بروا الدولة تخلصكم. شنو صار بعدها؟ جينا صنعنا هذا صندوق الكرامة، فيه مبدئيا 10 مليارات من الدولة، هذا بور لي فري دانستالاسيون بور سانستالي، معناها كصندوق. ودوزيامون قلنا زوج جوانب يجي يدعموا من جهتين. شنو هي الجهة الأولى؟ قلنا الناس اللي عندها فساد، قضايا فساد مالي، نسبة مئوية من قضايا الفساد المالي تمشي للصندوق. وقلنا التبرعات الأجنبية، كي نجي نقولوا نسبة من الفساد المالي تمشي للصندوق، ايش معناها؟ معناها الفلوس اللي تحكم بهم القاضي ولا تحكم بهم بتصب في الخزينة العامة، نهزهم الخزينة العامة 10 15 20% وندفعوهم الصندوق. هذا أيضا من أموال الضرائب، لأن الإنسان اللي عنده فساد مالي كي باش يحكموا عليه ب10 مليارات يدفعها من الدولة ويعطي منهم زوز، نعطوا منهم زوز لصندوق الكرامة. هذا أموال عمومية. أيضا التبرعات اللي يتحدثوا عليها، بربي خلينا نقولوها بكل صراحة، التبرعات راهي ما تجيش للصناديق، التبرعات تأتي للدولة التونسية وتدخل المالية العمومية. كي تبرع لنا دولة من الخارج تدخل المالية العمومية وتقع إحالتها من المالية العمومية إلى غرض من الأغراض. وراهي الدول تسجل التبرعات على حساب الدول. بالتالي وقت تدخل المالية العمومية لوزارة المالية التونسية، راهو بمعنى آخر دخلت إلى المالية العمومية التونسية وأصبحت مقيدة على الشعب التونسي، مش مقيدة على أمينة ولا مبروك رشيد ولا فلان. بالتالي يقولون تبرعات. ثم حاجة أخرى، شنو هي الرسالة السياسية التي يريدون التعبير بها؟ اللي الذين تضرروا في عهد بن علي ولا في عهد بورقيبة نعوض لهم من دولة قطر أو من دولة تركيا أو من دولة ليبيا. أسامي عملت جزاف أنا. شنو الرسالة السياسية؟ يعني هذا الحقيقة صندوق الكرامة يعدم كرامة كل الناس، وإذا كان فما شوية حق عند بعض الناس أضر بهم. بالتالي أنا قلت له سي رئيس البرلمان تفهم موقفك، قلت قال لي هو خاصة وأنه أنا ما نحبش نحكي على لسانه، أنه البرلمان راسل الحكومة لتوفير الاعتمادات للصندوق. هو على كل حال أنا اللي سمعت منه فما حاجة نعاودها على كل حال. قال الوقت ربما ماهوش وقته، هذا سمعته منه. اما انا يهمني ان نبلغ رايه بكل وضوح، وهم يسمعوا فيه كما قلت ونعاود. والانسان كي موقف الاعلام هو موقف في اي مكان يقوله. هذا الصندوق لا يليق بنا الان، حتى توقيته غالط بطبيعه الحال، وقانون بني على قرارات غير قانونيه. والاصل ان ما نخدعوش احلام بعض الناس عايشه في مضره. ثم شنو نحبوا نكونوا جيش من الناس اللي تاخذوا المبالغ هذه. فما شكون يقول لك هذوما 30,000 زايدهم عائلتهم في الخمسة، يولي جيش احتياط لأي حزب يعطيهم المبالغ هذه.
علاش يدغدغون في مشاعرهم واضح. ويتاجرون بمشاعرهم. انا ما نحبش متاجره بمشاعر التونسيين والتونسيات، وهذوما جلهم من حركه النهضه وعندهم ازمه في حركه النهضه معاهم، نعرف هذا، ولكن مصلحه الدوله اعلى من مصلحه الافراد. واضح جدا. نمشيو لسؤالنا الاقتصادي سي ابو بكر. سؤال في الاقتصاد مع الياسير. مبروك. سامحنا. لا بسمح. خلينا نتحدث. السؤال الأخير يجيك من الياسيو، المعهد العربي لرؤساء المؤسسات، يتحدث على قانون المالية ويعتبروا أنه هذا القانون هو قانون الدولة الاقتصادي. يقول لك في تونس يتم حسب القانون هذا يتم حسب مقاربة تقنية تضبط فيها التقديرات على أساس تنفيذ ميزانية السنوات الماضية مع أرقام السنة الحالية، ثم يعرض المشروع على مجلس الوزراء، ثم يطرح في البرلمان في فترة قصيرة، الشيء اللي يخلي إمكانية التغيير ومجال التصرف فيه محدود جدا. يسألوك وقتاش تتبدل المقاربة هذه في قانون المالية في تونس، وشنو أبرز مؤاخذاتك على الموضوع هذايا وتوصياتك لإصلاح طريقة إعداد قانون المالية في تونس؟ شوف مالوريزمون هو هذايا معناها أنا متفق معه، لأني عشت من جانب الحكومي وقت نعدوا في ميزانية الدولة، وعشته في البرلمان الآن، يعني عندي تجربة من جهتين أنا مش بالفعل. شوفي هو مالوريزمون الآجال الموجودة في الدستور، الأجال الموجودة متاعت مصادقة على قانون المالية أجال دستورية، وساخ الدستور ما عملناهاش احنا راهو، ما الدستور بيدو قال الأجل المعين هو 10 على ما نذكر تو 10 ديسمبر يجب يكون كل شيء وفاء، ونبقوا نخدموا في البرلمان حتى ساعات متأخرة والوزراء يخدموا ساعات متأخرة باش ما نفتوش أجل 10. بالتالي إذا مدة النقاش حصلت في 10. المالية العمومية ويلزمها تقدم في أكتوبر، الميزانية تقدم ل 20 أكتوبر، يعني شهر واش العملية ما تنجمش تناقش فيها قانون المالية. فضلا عن هذا فما خلل آخر خلينا نقوله في القانون المالية، هو أنه ما يعرضش في ظل مشروع خماسي، تجي مشاريع مبتورة صحيح ياخذوا منها العام اللي قبله، ولكن المفروض يعطونا مشروع المالية في أفق 5 سنوات، هذه بارتيمة 5 سنوات قادمة، باش نعرفوا احنا النسق متاع توجه الدولة، التوجه الاجتماعي للدولة، التوجه الفلاحي للدولة، التوجه التكنولوجي للدولة، هذا مش قاعد يصير. بالتالي قوانين المالية التي تأتي إلى البرلمان هي قوانين كما الخطبة متاع الحجاج بن يوسف مبتورة، قوانين مبتورة وموتورة. طيب. يعني جاية بخدمة أعصاب من الإدارة مالية عمومية شحيحة. شنو الحل اللي عندي؟ الحل اللي عندي هو أن تقدم الميزانات في شكل خماسي. السنة القادمة وزير المالية يقدم لنا رؤيته ل5 سنوات لتونس، من ضمنهم جزء من المالي متاع السنة هذه اللي باش نصدقوا عليه، يعني نصادقوا احنا في رؤية، وعلى الأقل للمختصين لجنة المالية تساهم باكرا في نقاش المالية من قبل إيداعها نهار 25 أكتوبر، من قبلها نناقشوا معاه. وهذا الحقيقة في تونس فيها ظل على أعصاب والفوضى. احنا القانون المالي التكميلي لتوا لجانا، كان المفروض يجي في مارس، والتزم رئيس وزير المالية لتوا لجانا. يعني تونس تعيش في حالة وضع اقتصادي، سامحوني باش نقول كلمة مؤلمة، تونس تغفق مؤلمة، ولكن هذه الحقيقة المرة منها لازم نوصلها، كل شيء وصلوا بصعوبة وربما بعد الوقت. واضح جدا. شكرا لك سي. شكرا لك انت، وان شاء الله عيدك مبروك ساعة انت، يعطيك الصحة. العيد على الابواب، وان شاء الله عيد مبارك. انا واحد من الناس باش نعود اول مرة في حياتي في تونس، مانيش باش نروح المدنين على خاطر ما لازمش المساعدة على عدم انتشار العدوى، وان شاء الله تعدل العيد في ظروف طيبة